بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اخوان الطلبه. اليوم غنديرو الكول ديال الترموديناميك واللي يبداو بالشابتر 1 اللي هي تيرمونولوجي et quelques définitions. اول حاجه نديرو الديفينيسيون ديال لا thermodynamique. La thermodynamique est l'étude du rapport entre les phénomènes thermiques et mécaniques، يعني دراسة الظواهر الحرارية والميكانيكية، وبينها من الاسم تاعها من مركبة من جوج الأسماء اللي هو الترمو اللي هو كل ما هو حراري، وديناميك يكون ما هو حركي. وعندنا جوج الأنواع ديال الترموديناميك. il existe deux catégories de thermodynamique. عندنا الكاتيجوري الأول هو لا thermodynamique كلاسيك واللي كيتسمى phénoménologie، وعندنا الكاتيجوري الثاني اللي هو لا thermodynamique statistique. غنشوفو قبل ما ندخلو لا thermodynamique غنشوفو لي زيليمون ماتيماتيك اللي نحتاجوهم. عندنا ديفيرونسيال دان فونكسيون عندها 3 فاريابل هو x و y و z. اول حاجه نشوفو فونكسيون عندها واحد الفاريابل اللي هو x. الا درنا لا ديريفي ديال هذا لا ديريفي تاع f دي x كلشي غيعرفها، هي غندير انا بطا 3 لتحت تولي 6x ونقصو واحد من هنا هي 2 هي 6x على بويسونس 2. ولكن هاد لا ديريفي شنو كتعني في الواقع؟ كتعني بلي درنا لا ديريفي ديال f دي x sur دي x، يعني f بريم دي x هي هادي واللي هي 6x أس 2، يعني هادي هي هادي. بعبارة أخرى فراه الديريفي ديال فونكسيون x كتساوي هي لا ديريفي ديال x فوا دي x. غنشوفو دابا اللي عندها جوج لي فاريابل اللي هما x و y. هذا كيتسمى لا ديريفي بارسيال، يعني غنديريفيو يعني الاشتقاق الجزئي، غنديريفيو هذا بوحدو هذا بوحدو. الا حسبناها مباشرة غنلقاوها كتساوي نعطينا لا ديريفي تاع 3x اللي هو x ولا ديريفي تاع ln y اللي هو 1 على y. ولكن هنا غنديرو لا ديريفي بارسيال، يعني عندنا x بوحدو و y بوحدو، وهنايا ما كنرمزوش ليه بالدي، كنرمزو ليه بالديغون. ها هو هذا هو كيتسمى الديغون، هو اللي كيتسمى كنديرو في الديريفي بارسيال. يعني غيكون عندنا هنايا f بريم دو x كتساوي دو x y، عندنا جوج لي فاريابل كتساوي هي لا ديريفي ديال f ديال x و y اللي غتعطينا هي الديغون تاع لا فونكسيون ديريفي في الاول بار x ونخلو y كونستونت بلس لا ديريفي ديال الفونكسيون f بارابور ا y، ولكن هنايا غنخلو x هو لي كونستونت. هنا غنضربو في ديت x وهنا في ديت y. هادشي هادي الا حسبنا شنو غيعطينا لا ديريفي ديال هادي بارابور x ونخلو هدا كونستونت غتعطينا هي 3. لا ديريفي تاع 3x هي 3 وهذا راه كونستونت، الديريفي تاع كونستونت هو 0 بلس 0. غنمشيو دابا بلس نخليو x كونستونت، يعني هذا غيعطينا 0 ونديريفيو لين تاع y غتعطينا بلس 1 سور y اللي كتساوي 3 بلس 1 سور y، يعني نفس النتيجة. هذا هو الديريفي بارسيال ديال فونكسيون عندها جوج لي فاريابل. اما فونكسيون عندها 3 لي فاريابل فهذا هو لا ديريفي ديالها. عندنا لا ديريفي ديال x y z هو الديغون ديال f بارابور ا x و y و z كونستونت فوا ديت x بلس لا ديريفي ديال f بارابور ديريفي بارابور دي y و x و z كونستونت فوا ديت y هو الديغون تاع f سور ديت z x و y هاد المرة هما لي كونستونت فوا ديت z. غنشوفو دابا ديفيرونسيال توتال اكزاكت. الا كان عندنا واحد الفونكسيون هي ديفيرونسيال توتال اكزاكت كنقولو هي فونكسيون ديتا. غنفهمو هادشي هذا دابا. عندنا سوا واحد الفونكسيون عندنا هي ا عندها جوج لي فاريابل x و y فوا ديت x بلس واحد الفونكسيون b x و y فوا ديت y. كنقولو بلي هادي ديفيرونسيال توتال اكزاكت كنرمزو لها بديت تي او ديفيرونسيال توتال اكزاكت. كولون نوت دي دو اف. الا كانت ديفيرونسيال توتال اكزاكت هاد الفونكسيون هادي كنرمزو لها بدي دو اف. امتى كتكون ديفيرونسيال توتال اكزاكت؟ الا كانت ديغون ديال هاد ا اللي عندها الفاريابل اكس و y بارابور دي y و اكس كونستونت كيساوي ديغون بي اللي عندها اكس و y على ديت اكس و y كونستونت. كنقولو الا كان كيتساوي كنقولو بلي راه هادي ديفيرونسيال توتال اكزاكت، يعني راه فونكسيون ديتا، يعني غنرمزو لها بديت اف. ويعني الا كانت فونكسيون دوتا يعني نو ديبون با لو شومان سويفي. يعني شنو يعني؟ الا كان عندنا واحد ليطا واحد البوان من ليطا انيسيال مثلا مشينا حتى ليطا فينال. مثلا الا مشينا بحال هكا هذا هو الشومان الاول وهذا
وهذا هو الشومان الثاني. إلا كانت هذه ديفيرونسيال توتال إكزاكت، فراه إلا مشينا من الشومان أ ولا الشومان دو كنلقاو نفس النتيجة. غادي بحال مثلا لينيرجي انتيغ اللي كنرمزو ليه ب فهو ne dépend pas du chemin suivi. يعني إلا كنا حسبنا هاد لينيرجي انتيغن هنايا أو1 عاوتاني مشينا من واحد الطريق أخرى ودرنا أو2، فراه غادي نلقاو بلي أو1 إيكال أو2. يعني ما كيتعلقش بهاد الطريق اللي سلكنا، دائما خاصنا نمشيو غير من هاد النقطة هادي لهاد النقطة هادي، غنلقاو ديما لينيرجي انتيغن بحال وغنشوفو هذا في لي شابيتر الجايين إن شاء الله هو فاش غينفعنا. باغ كونطخ إلا كانت هاد لو تيرم هذا كيخالف هذا، فراه كنقولو بلي ماشي ديفيرونسيال توتال إكزاكت، وكنقولو بلي كي ديبون لو شومان سويفي، يعني إل ديبون شومان سويفي بحال لو طرافاي. نفترضو مثلا عندي واحد الطونوبيل هنايا ياك، ودفعتها حتى هاد البوان هادي، فراه لو طرافاي اللي غنعطي هنايا هو لو طرافاي أن. مثلا أنا كنبغي ندير هاد البوان هادي من الانيسيال حتى الفينال، ولكن دفعتها بحال هكا وجيت هنايا. هنا غنعطينا واحد لو طرافاي دو، غنعطي واحد الشغل آخر، بحيث هاد لو طرافاي أن كيخالف لو طرافاي دو. يعني لو طرافاي il dépend لو شومان سويفي، يعني كيتعلق بالطريق اللي سلكنا، عكس لينيرجي انتيغن. يعني لو طرافاي غنرمزو ليه بالتيغون دبليو، حيت لو طرافاي هو دبليو الشغل، ولكن لينيرجي انتيغن غنرمزو ليه بالتي اي. هادشي هذا هو علاش كنقولو بلي توتال اكزاكت، وكنقولو بلي فونكسيون ديتا باش نشوفو كل وحده اش نرمزو ليها بصيغه اخرى. حنا هاد ليليمون ماتيماتيك حنا بغينا منه هو هاد ديفيرونسيال توتال اكزاكت، باش نعرفو كل انرجي كيفاش غنرمزو ليها. نشوفو دابا نكملو الكور ديالنا، نشوفو كاتريام مول لي سيستيم.